بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا هل في ذلك قسم ألا ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون بالأوتاد الذين طغوا في البلاد فسعوا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول كلا بل تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية
وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله